مسكينه. شنو تقول للناس اخويا؟ السلام عليكم. انا باقي في حياتي. ياك. انا باقي خرجت من دور هكا. بغيتي ترجع بحالاتك؟ اه، رجع المغرب، واش نبقى هنا؟ ياك. انا ما بقيتش كندخل للدار ديال اللي صيفط ليا السبيطار، ما بقيتش كندخل لها. ياك. اه، دابا تقلبوا عليا شي اللي ما خلاونيش الدراري نتمي معاهم هنا، حيت جاب لي 16 يدوزوا كل خاطر. ودابا انت صافي قررتي ترجع بحالاتك؟ اه، قررت نرجع المغرب. علاش؟ صافي، هذا بقيت هنا غادي نموت. ياك. اصلا دابا انت راك معذب اخويا، باز لك اخويا. خوتي، راه هذا هو حمود ولد كازا، تعقلوا عليه. بغينا خوتي، راه بغي مسكين بغى يرجع للمغرب اخوتي، ولكن خاص المامون. من هذا المنبر هذا بغيت المامون نشوفوا ليها شي ورقة ديال ال passager يرجع بحالاتو، بغى يرجع بحالاتو اخويا، راه تيبكي هادشي والله. اجي نمشيو اخويا نريحوا لهيه. ها انتم اخوتي حمود، انا غنوريكم دابا شكله كيفاش داير كامل. تلاقيت مع البارح انا وداك الدري ولد كازا، ولكن اخوتي داك الدري ما باغي الماء. انا نطلق الماء، الماء ديال الرقية هذا، فهمتيني؟ اصلا ماذا كان القرآن؟ بارد. شكون بارد؟ اه، الطريق. اجي نمشي نشري لك قرعه الماء، قرعه باردة احسن. وشنو في يدك هنا؟ مارس مارس، ولكن ما بقاتش. ولكن اش وقع لك في صباعك؟ سير من تاع. شحال بقيتي ديال الوقت مني تحركتي؟ 8 شهور 8 شهور. 8 شهور. اه، دخلت نهار شهر 9 نهار 17. وبقيتي 8 شهور، وقلتي لي تحاول تهرب ليهم. اه، صافي، تلقاو لي بلاصة اليوم. صيفطوا لي الحوايج، وقال اليوم ما تلقاوش. انا تتبع الغابة وصافي، من وراها المرة الاولى شدوك، المرة الثانية شدوك، المرة الثالثة هربتي. المرة الثانية ما بغاوش يخلوني نخرج للزنقه. الطبيب تيقول لي ما تخرجش للزنقه، راه خرجت للزنقه غاد غتموت. اه، غاي الدود غترجع البلية. والدود، انا كنبكي وكنقول له لا، بغيت نخرج. قال لك كنبوس لي يدي. قال لك البلية غتزيد تحيي لك المرض، ياك؟ تحيي لك حسني الحرق. كنكمي، قال لي ما تكميش. انا قلت له لتحت، قال لي لا لا، لتحت لا، الفوق ما تكميش. ولا تيسمعني كان انا عربي. هو ما بغاكش تكمي لانك الكمية تخليك تاثر لك على الدار، على البلايص المحروقين. اه، قال لي صافي نسيتها 8 شهور. 8 شهور وانا في واحد دوز سميتو تبويقه. شحال خرجتي دابا؟ شحال من 3 ايام دابا، خرجت نهار الجمعة. 3 ايام. ودابا قلتي لي فين تحركتي، البلايص اللي تحركتي فيهم؟ كاينه لتحت. اللي يدك هنا. اه، هاد الصباع هذا دار لي عملية وتطواق ورجع. داروا لك عمليه؟ اه، قادوه وقفوه وداروا لي القبس ورجع، وملي جات الممرضة حيدته رجع البلاصة. رجع عاوتاني تكوانسي. اه، صافي، هما يقولوا لي خليه بحال هكا. خليه بحال هكا، ما عندنا ما نديروا ليه. هذه مشياش. لا لا، وهذه شنو وقع فيها؟ غادي نوريها لك باش تشوفها مزيان. هذه كاين هذه. مشاو لك جوج الصباع. خاصك تحط سميتو باش تحيد لي في فيلم، باش تحيد لي باس. اذا هاد جوج خلا. اذا هاد البلايص هادو، هاد جوج الصباع دابوا بالعافية. ماشي بالعافيه. بحال ولا فيلم المرض الخايب الله يسهل، غيعاديو لي الليد، غيقطعوا لي الليد كاملة، هذاك المرض غيطلع لي الليد وقطعوهم لك. دبرت على شرطه وخداو لك البرازيليين. اه، عطاني. اللي في الزنقة. واو، لا، بلا ما تحيد الشوط، اطلع. لا، خليها نوريك. بلاش، صافي. هاد كازا ديال la carte ديال non c'è problema، no procedere. شنو؟ Procedere بالمودا. لا لا، خليها خليها خليها. C'è problema. لا لا. Obrigado، desculpa. دابا خويا شنو قال ليه راسو؟ اه، casa de imigrante. بلا تدخل. مشي ليها. اه. في كاين هاد الله، هادي ها هي العنوان. اه، في الهبطه ديال العمارة. ايه، وعلاش ما تمشيش دير تسكن؟ علاش هكا؟ خرجت انا؟ صافي، ما بقيتش ما حامل الضيق. مشيتي عندهم دخلوك البلا؟ اه، دخلوني، خرجت. لابس صافي، كاوس تحت؟ قلت لها غنمشي نخدم في لابس كاوس؟ لا لا، تحيد، لا. بلاش. سيكورا. بلاش. براها ولا لا، شوف، بلاش. شد باش تشوف، باش توريهم، باش يشوفوا شنو هاني. اللي وريت دابا تحركتي منهم. اه، هذه كانت محروق منها كامل. والجلد اش داروا لك؟ حيدوا لك الجلد من رجلك؟ حيدوا لي من هنا. وفين داروه؟ داروا لي هنايا ماشي لتحت، هذه هي الاولى داروها، هذه طويلة فين كانت. حيدوا لك الجلد؟ من هنا. من هاد البلاصة؟ وفين داروه لك؟ داروه هنا. داروه في جهة اخرى. اه، عاد فخدي ولتحت. والراس ديالك تا هو من جابوا الجلد؟ لا، ما حيدوش الجلد من الراس، حيدوا لك حوليه. اه، ولكن قلتي لي البارح حيدوا الجلدة من هنا وداروا لك راسك. حيدوها من هنا داروها لراسي، هاد كان باش تسد. من هزوا من هاد الجلد؟ من هنا. من فخدك الاخر؟ اه. هزوا لك جلد من هنا وراسك بوك الراس. شي جوج سيمانات كتبقى لاصقه لك اللاصقه ديال. بلاش نوريهم شوية ظهرك. خذ ظهره، راه تيرعب تيخلع. صافي خليه، صافي خليه تنوريكم. انا نوريكم في لقطة اخرى صورتها البارح بلا ما نعذبوها اخوتي، راه تيتعكر كله. اذا شنو غتقول للناس؟ باغي شنو بغيت دير؟ هما تبعدوا من البلي، حدوا راسكم بلا تخرجوا في الغربة الشارع. لا، دابا انت بغيت ترجع بحالاتك؟ اه، باغي نرجع، ما باغيش نضيع بالمغرب. لا، ماشي غتضيع، راه مهمتك غتحديك، مهمتك لا. غتبقى ما معاك. باغيش نضيع باش نهزها هي، واش غنمشي غنبقى جالس انا راه مهمتك مسكين باقي. انا علاش دابا خرجت؟ علاش ما مصرتش البرازيليين؟ خرجت وبقيت خدمت بالزربه كنصورها حلال. دابا مهمتك راه باغا غير ترجع ليها، فهمتيني؟ واخا باغي نرجع، ما خاصنيش نبقى جالس في الدار، انا خاصنيش نبقى جالس. ولكن انت قلتي قبيلة، قلتي الا بغيت امي تنعتني بيا وتعطيني ماكله. ولكن بما صحيت. ولكن خاصها تكون عندي وسيلة لا. من départ باش ناكل بها. باش نهزها، ماشي نبقى انا اللي عارف وين. عرفتي اختك راه ماتت مسكينه. عرفت. راه جيت عند قال لي خوتي. ماما. راه قلت لك انا الاول في ال live، حيت اختك كانت وصلت معايا. قالت لي اليوم تلاقيت مع خت المرة اللي الدريه اللي كنت معاها. وقالت لي بغات تتزوج بيا، من شفتني باقي هاي بغات تتزوج بيا. شكون هي؟ لصقاتني باش نمشي معاها للدار حتى هي، قلت لها لا ما نمشيش، قلت لها غنزل ومالك؟ المغرب. نزل المغرب. باش نبقى معاهم هنا. اذا صافي دابا خوت وعباد الله والمغاربه، هادشي اللي تيضر في الخاطر. انا جاتني ما عرفت واش نبكي واش نضرب راسي مع حيط، حيت اول مرة تلاقيت معاه البارح اخوتي، راه شفتو راه تصدمت. اش درت اخوتي البارح؟ اخويا البارح فقدتك، كنت غنتسطى. هذا هو حمود ولد كازا مسكين، راه قال لك نعس فاق محروق اخوتي. لا اله الا الله. العار لما بارطاجيو شوفوا عائلته، راه النمرة ديالهم والانستغرام ديالهم مشى ليا، ما بقيتش عندي معاهم تواصل. راه كانوا مساكين بيقولوا لي شوف لينا حموده مسكين. بغاو يصونوا عليا يهضروا معاه، ما عنديش النمره. هذه راه مشات ليا. العار لما بارطاجيو اخوتي، العار راه حتى نصايبوا ليه ورقة غير غنقولوا لكم اخوتي. نتمنى المامون، اخويا المامون، هاد السيد نقلبوا ليه الورقة ديال ال passager، الله يحفظك من القرصوليه، ومن وراها نقلبوا عليه فلوس البي باش يرجع بحالاته. والناس اللي تتفرجوا التقليد عليكم، نسوني انا ما تتحملنيش، نساني ما تتحملنيش، انا مع ديك الفئة ديال 1%. انا عارف الناس كلهم رجوله. شي دعوه خير مع هذا السيد، الله يشافيه والله يدير ليه شي تاويل. تخيل بنادم خارج هربان من السبيطار باش يخرج يكمي، راه البلية خايبة اخوتي، راه stage الاخر في الكراك هنايا. اذا اخوتي العار لما بارطاجيو باش هاد السيد رجع بحالاته. الله يكبر بكم، الله يكبر بكم، الله يكبر بكم. راه والله وتشوفوا تجيكم البكيه. غنخليكم اللقطة ديال ظهره. ما الله بغيتش يحفظك. نضيع في المغرب وصافي. صافي الله يحفظك اخويا. انا بقيتي فيا، انا ما عرفتش غندير، انا دخت والله صدقت، اقسم بالله يا خويا. بنادم تيشوف فيه غادي في الشارع وبنادم تيتصدم تيشوف فيه، ولكن اخويا راه شوف واو واو واو. راه عقلتي راه قبل ما تحرق كتجي عندك اخر live قدام الناس راه كانوا يتفرجوا، قلت لك راه اختك ماتت وقلتي لي اللي بغى يموت يموت، ما كنتيش عاقل. كانت البريزه شاداني، ما عاقل على والو. ما عاقل على والو. ما مهم انت قال لك؟ قال لي نهار الجمعه، نهار الجمعه. انا قلت لك اجي امتى 10 شهور دابا في ال live قدام الناس، وقلتي لي قدام الناس، قلتي لي اللي بغى يموت يموت، فهمتيني؟ والله يدير شي تاويل يا اخوان. ها العار لما بارطاجي وخلي مسكين هذا يدير لي شي حل يمشي بحال هكا. راه قال لك انا في اقرب وقت. قال لك غير اما بقيت هنا اما غنموت بهذا العذاب ديال هذا الحريق، اما غيقتلوه. قال لك البرازيليين، لانه هو تيتعاونوا مع البرازيليين وتيبغيو يجوا عنده ياخذوا ليه فلوس وصحة وتيهدوه باش يبغى يقتلوه. اخوانا نقادوا ليه الفاصمه، لكن ملي داروا التحاليل ما بقاو لا مرض لا والو. كتشرب الماء؟ كندير تحليلات ديال الدم كل سيمانه. ما بقيتش كناكل كما كنت نتغدى. دعوة الخير اللي ما قد على والو اي بارطاجي ودير شي دعوة الخير فقط، ما بغيتيش بارطاجي دير دعوة الخير، حيت الدعاوي زوينين يا اخوان.